چلو اپنے مولا کے قدموں کو چوموں گا میں فرش سے عرش کو آج چھولوں گا میں یہ عبادت تو ہرگز نہ بھولوں گا میں بھولوں گا میں تم کو اللہ کا واسطہ لے چلو تم کو معلوم ہے ایک فدائی ہوں میں تم کو معلوم ہے کربلائی ہوں میں تم کو معلوم ہے معلوم ہے میری میت یہاں سے اٹھا لے چلو کو یا نینا والے چلو سر کے بل آج چلتا ہوا جاؤں گا ہے ارادہ یہی سامنا جاؤں گا میں خراسان جا کربلا جاؤں گا کربلا جاؤں گا وہ جہاں ہے مجھے اس جگہ لے چلو سینہ آب پر اس نے داڑا علم سوچا ساحل پہ یہ بحر اہل حرم اہل حرم دوش پر رکھ کے یہ القمالے چلو ہے کرب و بلا میری مٹی میں گئے عشق والے با کچھ نہیں چاہیے مجھ کو اس کے سوا اس کے سوا سوئے دامان اہل کے سالے چلو فَإِن مَّاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ
انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين والله يحب الصابرين صدق الله العلي العظيم أفلح من صلى على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم
السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الصديقة الطاهرة سيدتي نساء العالمين، السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ورحمة الله وبركاته. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وتلوت الكتاب حق تلاوته وجاهدت في الله حق جهاده وصبرت على الأذى في جنبه محتسبا حتى أتاك اليقين. وأشهد أن الذين خالفوك وحاربوك وأن الذين خذلوك والذين قتلوك ملعونون على لسان النبي الأمي، وقد خاب من افترى. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين، وضاعف عليهم العذاب الأليم. أتيتك يا مولاي يا ابن رسول الله زائرا عارفا بحقك، مواليا لأوليائك، معاديا لأعدائك، مستبصرا بالهدى الذي أنت عليه، عارفا بضلالة من خالفك، فاشفع لي عند ربك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل محمد، ووفقنا في يومنا هذا وليلتنا هذه وفي جميع أيامنا لاستعمال الخير وهجران الشر وشكر النعم واتباع السنن ومجانبة البدع والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وحياطة الإسلام وانتقاص الباطل وإذلاله ونصرة الحق وإعزازه وإرشاد الضال ومعاونة الضعيف وإدراك اللغيف برحمتك يا أرحم الراحمين. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك داعي الله. إن كان لم يجبك بدني عند استغاثتك ولساني عند استنصارك، فقد أجابك قلبي وسمعي وبصري. لبيك يا حسين، لبيك يا شهيد، لبيك يا حسين. سيدي يا ابن الزهراء، هذا نداء العقيدة من خدامكم، وأشهد أنكم ترون مقامي وتسمعون كلامي وتردون سلامي. في الخافقين حسين، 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 بيان الرسالات والأنبياء أطلت به للملا كربلا وفاضت بنحر الهدى كل عين. حسين، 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 نداء العقيدة في الخافقين، نداء
العقيدة في الخوف قال حسين إله السماء اصطفى على العرش خط اسمه واجتبى حسين على الشمس يعلو ضياء ومن خاتم الأنبياء خطى يا دوحة المجد والعارفين وخامس أهل العبا طاغرين لأنت إمام بأمر السماء أطلت به للملا كربلا وفاضت بناحر الهدى كل عين حسين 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 نداء العقيدة في الخافقين نداء العقيدة في الخافقين صلاة عليك وألف سلام فأنت امتداد لخير الأنام وأنت الشهيد وأنت الإمام وفيض دمائك يجلو الظلام يا نفحة الروح والياسمين ويا جذوة العزم والثائرين فأنت العطاء وباب الرجاء أطلت به للملا كربلا وفاضت بناحر الهدى كل عين حسين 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 نداء العقيدة في الخافقين نداء العقيدة في الخافقين حسين حبى الله من قد حباك وطوبى لمن نال حقا رضاك فنحن اغتدينا بفيض دماك ونحن اتبعنا بأمر خطاك يا فخر فطر سوى المؤمنين سنبقى نباهي بك العالمين وهذا صدى الخدم الأوفياء أطلت به للملا كربلا وفاضت بناحر الهدى كل عين حسين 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 نداء العقيدة في الخافقين نداء العقيدة في الخافقين حسين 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 بعيوني ما تأت أحلى من كربلاء الأرض الشام وياي بعيوني ماتت آه من كربلاء الأرض الشام كل خطوة تذبح
شفت الموصى يأيب باليسور من كربلاء أرضش قول من كربلاء من عن كل خطوة شي يعلي حيلي بجفوني صارت مقبرة لولي العباية من السبي حمار يسب عالقنطرة تجرحني كلماتي العدو هواي الحجي ويا مكثرة كل ضرب من صوت الشمر بعيون شوف الآخرة شفت القيا ما بممشاي ظلمة أصبحت كل دنياي يا ريت ما طالي العمر شفت الموصى يبل يسر من كربلاء أرض الشام قولها من كربلاء هي لو تدري كم طفلة وطيفي لخادم الحسين وسام جعفر عوفي أغاتي لو تدري كم طفلة وطيفي يتراجفوني نيل رعب واطفالكم تركض إلي يراد كم حيلي وقالوا سبي وسايبي وحري وعطش فوقاها عامين التروب والأكثر وأصعب بعد شنو زينب ما شوها الغرب قولها زينب ما شوها هاي الأبد مو زينبي ما شوها الدال بكل خطوة بيتوجه رجال مر شفت الموصى يبلي مين من كربلاء الأرض يلا قولها ويا زينب من كربلاء من كربلاء خادمك عمي خادم هي لو تدري كم طفل أو طفل يتراجفوني من الرعب وأطفالكم تركض إلي يراد كم حيلي وقالوا سبي وسايبي وحري وعطش فوقاها عامين التروب والأكثر وأصعب بعد زينبي ما شوها الغرب عليك زينب قولها زينبي ما شوهل اي هاي الابد مو عالبال زينب ما شوهل ذال كل خطوة متوجر جامر
شفت المصايب باليسور من كربلاء الأرض، من كربلاء الأرض الشام.